سلام حبيباتي، مرحبا بكم في قناتكم قناة كوكو شانيل. اللي ماهيش مشتركة تشترك وتضغط على زر الجرس، واللي مشتركة مرحبا بها. اليوم حبيباتي جبت لكم وصفة السيجار، وصفة سهلة بزاف، او صباع العروسة ولا كيما تبغوا تسموها، بحبة بيض وانتي درتي قهيوة لوليداتك. هنا خياتي راني نحمص في الجلجلان، كليتو عند عجوزتي بالجلجلان وتشهيتو، alors راني نحمص فيه. حبيتو محمص بزاف كيما هكا، وانتوما الا تبغوا يعني ديروا كاوكاو ولا كيما تبغوا، الجود من الموجود، كل وحده واش متوفر عندها. حمصتو حمرتو bien وجزت للمقادير. درت في bol، جبت حبه بيض voilà، درتها في هذا الفنجان كيما راكم تشوفوا. هذه الوصفة بزاف سهلة وما تاخذش وقت كبير، يعني يجوك الضياف 5 دقائق ما يكون عندك والو تقدري ديريها. voilà، شوفوا حتى لوين جاتني. فرغت الحبة تاع البيض وندير نفس العبر سكر. تبغوا تدوبلوا المقادير دوبلوا، هذا العبر يجيكم طبسي معمر يعني قد قهوة. كما قلت لكم يجوكم الضياف على غفلة ولا 5 دقائق وانتي درتي طبسي سيجار الله الله عليه وتقهويتي انتي وضيافك. voilà، نديرو فنجان سكر، ونخلطوهم bien بال fouet، غير بال fouet ما يحتاج batteur ولا بالفرشيطه، ولا انا هنا خلطت غير بالفرشيطه parce que الكمية صغيرة بزاف. خلطيهم bien حتى يذوب لك هذاك السكر، وضيفي نفس العبر زيت، يعني بنفس الفنجان اللي عبرنا به البيضة ديري نفس العبر سكر ونفس العبر زيت. خلطيها فاني مع السكر والبيض وضربي مليح حتى يذوب كامل هذاك السكر وتتجانس الزيت مع البيض والسكر. voilà، درت انايا مغرف تاع la vanille، مغرف صغيرة، انتي تبغي ديري zeste ولا معطر ولا كيما تبغي ديري، pâte arôme هذيك تاع الليم. انا اليوم فضلتو ب la vanille. خلطتو bien، وجبت aussi مغرف تاع خمار تاع الكاطو، خلطتها مغرف bombée يعني معمرة من هذوك الصغار. وضفت voilà، بعد ما خلطت له الجلجلان قعدت نضيف في الفرينة تدريجيا حتى تلايم لي الخليط ما يلصقش في اليد، جينا عجينه طرية عادي. voilà كيما راكم تشوفوا، كما قلت لكم حبيباتي 2 دقائق وانتم درتوا قهوة لولادكم ولا للضياف تاع الغفلة، ولا تجي عجينه طرية كيما هذه. voilà كيما هكا، انا ديت منها كريات صغار وحربشتهم في يدي. الشكل ساهل، كل وحده يعني تبغي دير الشكل اللي تبغيه، هلال ولا دونات ولا تخليهم هكا كويرات كيما القيمات، ومن بعد تعسلوهم يجوا فاني بزاف بنان. انا واحد الوقت كنت ندير لهم غرس تاع التمر من الداخل ومن بعد نعسلهم، الزوج تاعي يبغيهم هكاك، mais اليوم تشهيتهم بال sucre glace. Voilà تكملوا كامل الكمية هكا. انا قبل ما نكمل كامل العجينة بناتي طلبوا مني يديروا معايا، وانا ما قلت لهمش لا لا، قلت pourquoi pas حاجة سهلة. Alors راهم يديروا كيما راكم تشوفوا فيهم، اسراء وعائشة راهم يديروا. ماما عجبكم الكاطو؟ عجبكم كي درتو معايا؟ جاكم ساهل ماما؟ جانا ساهل. يا هيا قولوا لطاطاواتكم، قولوا وين هما اللي مليح، تاعنا ولا تاع ماما؟ وين هو اللي مليح، تاع ماما ولا تاعنا؟ هاي اسراء شوفي كي راهي تسقم فيه وعائشة. Bon كيما قلت لكم شكلنا كامل العجينة، ومن بعد شوفوا درت شوية عجين في الزيت، شفت الزيت الا سخنت، كي تسخن الزيت نقصوا للنار وديروا السيجار تاعكم يطيب. انا حمرته bien، وانتم تحبوا طيبوه doré ولا تطيبوه صفر، كل وحده وكيفاش تحب. طيبته كامل، قطرته من الزيت، طيبوه يعني على الجوانب bien sûr، طيبوه على جهة من بعد تقلبوه، وكي يطيب تنحوه ديروه في كسكاس ولا في passoire يقطر bien. Voilà هاو تاع عائشة واسراء راهو يطيب، هاوليكم. هذه هي حبيباتي، طيبته كامل، ومن بعد غربلت شوية sucre glace درتو في طبسي، ورمت كامل les cigares تاوعي، درتو direct في صحن التقديم، يعني ما يحتاجش بزاف خلاط ولا. Voilà بعد ما رمتو كامل جوزت عليه بالصفايه شوية sucre glace و ça y est. وهام البنات راهم يرمدو في حبات اللي داروهم هما، قالوا لي ماما حنا نرمدوهم. هذه هي، قال لك درنا تحدي اليوم، خيروا شكون اللي دارتو مليح، انا ولا بناتي، بدون غشه. خليتكم على خير حبيباتي، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال، وان شاء الله هذا la vidéo تاعي تخليكم في احسن الاحوال. تهلاو في رواحكم، الى الملتقى ان شاء الله، بقاو على خير.